كل شيء عملي وحلو من ستايلي، من قمصان، من نفانيف صيفية بنات، شيء. والحلو فيهم إن تيجون تلبسونهم كل يوم وعمليين وباردين. أي شيء حق الحوامل، الجينزات، الدرسات، وايد حلو. قاعد تشوفون buy one and get one free، تشترون واحدة والثانية القطعة الثانية تطلع لكم مجانا. أي شيء تبون الحين بوريكم الموقع شلون حيل قوي، الكواليتي يمن مالهم وأسعارهم حيل حلوة. ونفس ما قلت لكم الحوامل، البنات، الأشياء الصيفية والشتوية طبعا هو ينزلون كل شيء عملية وأسعار حلوة. وفوق العرض اللي هو buy one get one هم بعد تحصلون على خصم 15% من الكود مالي. وهذا هو الابلكيشن من أقل الابلكيشنات الموجودة مالي. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.